السلام عليكم، اهلين في فيديو جديد ان شاء الله. فيديو حق معلومات عن تنزانيا. اذا انت حاب تروح لتنزانيا لازم تتفرج على هذا الفيديو هذا. فهذا الفيديو راح اقص لكم قصه وشلون راعي الجوازات كان يبغى يخدعني ويبغى مني رشوه عشان يخليني امشي، هذه السالفه راح اقول لكم اياها في نهايه الفيديو. فانتظر معي لنهايه الفيديو، راح نعطيكم معلومات على السريع عن تنزانيا بشكل عام. في بعض المعلومات بتعجبكم وتلقونها غريبه، واذا ما كنت مشترك بالقناه اشترك في القناه وفعل جرس التنبيه واضغط اول، لان بعض الاحيان لما تفعل جرس التنبيه يجي يسالك تبغى بعض التنبيهات ولا تبي التنبيهات كلها. اختر التنبيهات كلها علشان توصلك كل الفيديوهات حقاتي. راح نذكر معلومات سريعة جدا عن دولة تنزانيا واحدة ورا الثانية بس علشان نوصل أكبر قدر من المعلومات في وقت قصير. ويلا نبدأ الفيديو. اولا، كيف الشعب والسكان والناس اللي هناك؟ الناس اللي هناك بشكل عام طيبين جدا ومسالمين بشكل عام، وما تواجه منهم مشاكل. يعني نادر جدا تواجه فيه مشاكل في دولة تنزانيا. تقريبا دول شرق افريقيا بشكل عام تقريبا نفس الشيء، يعني زي مثلا اثيوبيا، كينيا، كلهم تقريبا ما كنت اواجه مشاكل هناك اصلا. يعني ما في مشاكل، بالعكس الشعب مسالم وطيب، ما عندهم العنصريه وما عندهم يعني بشكل عام الشعب مره حبوب ودود. طبعا زي اغلب الدول واغلب الاماكن، في بعض الاماكن المفروض انك ما تروح لها لانها تعتبر احياء خطره، وهذا الشيء موجود في جميع دول العالم. في احياء ما تدخلها وفي احياء عاديه يعني ما فيها مشاكل وما فيها الا الامن والامان. ونفس الشيء في تنزانيا. يعني في تنزانيا في دار السلام انا كنت اروح واطلع بعض الاحيان ارجع الساعه 2 بالليل 1 بالليل، وما فيها مشاكل ولا في خطر ولا شيء ولا هم يحزنون. رقم 2، عملتهم هي الشيلينج، وتقريبا 1 ريال يساوي 700 شيلينج اذا سحبت من الصرافه العاديه. بس اذا كنت معك دولارات ولا كان معك كاش تقدر تصرفه في المحلات حقت الصرافين، يعطونك مبلغ تقريبا حول يوصل الين 1000 تقريبا شيلينج. وهذا الشيء انا عرفته في اخر يوم لي هذا الشيء عرفته في آخر يوم لي في دار السلام، لأن أنا كنت قاعد أصرف من الصرافة الآلية عادية، وكان يحسب لي الريال الواحد بالسعر الرسمي اللي هو 700 شلن تقريبا. غلاء المعيشة والصرف. شوف بشكل عام أنا أتكلم لك عن دار السلام. رحلتي اللي كانت في دار السلام كانت الأسعار رخيصة، يعني الفنادق بشكل عام رخيصة، المواصلات عن طريق أوبر أبعد مشوار رحلة كامل للمطار وكان تقريبا كلفني 12 ريال. بشكل عام المواصلات رخيصة جدا، يعني بأوبر 5 ريال 6 ريال 3 ريال. ما أتذكر أني أنا صرفت أكثر من 10 ريال في مشوار واحد. بس التنزانيين الله يهديهم بعض الأحيان يجيهم كذا شيء يصكونك بالسعر عشرات الأضعاف فجأة. يعني مثلا خلنا أقول لك مثال، مثلا الأكل عندهم والشرب، الوجبة الواحدة يمكن يطلع لك ب5 ريال 10 ريال 15 ريال مثلا. تروح تسأل عن شيء معين في الحكومة يعطيك إياها بالدولار ويصكها ب1000% ويعطيك. يعني مثال، رحت بسوي المسحة قالوا لي ب$170. قلت $170 وش لي $170 تو ماتش. في السعودية أنا ما صرفت $170 على المسحة، صحيح أنتم. والمثال الثاني اللي في الفيديو السابق، يوم أروح أصور في الأماكن الأثرية هذه كان يقولون لي تصوير الفيديو $1000. يا ابن الحلال من جدك. فبعض الأحيان يجيهم كذا حالة يصكونك إياها بآلاف الأضعاف، ولكن جنرالي بشكل عام أغلب الأشياء عندهم رخيصة. يعني تروح البقالة تتسوق تشتري أشياء يطلع لك تقريبا سلة كاملة ب30-40 ريال ماكسيمم. يعني الوجبات بشكل عام ممكن يطلع لك 50 ريال 40 ريال، وهذا أتكلم عن مطعم في الفندق، يعني ما أتكلم عن مطعم عادي كذا في الشارع. من ناحية الأسعار برضو لا ننسى أنه زنجبار، تذكرون فيديوهاتي قبل سنة تقريبا صورت في الزنجبار. أنا طلعت من زنجبار وأنا مرة موصلة معاي موصل حدي من الأسعار المبالغ فيها في زنجبار. وزنجبار ترى يتعاملون معاك بالدولار، يعني حتى الشيلينج ذا ما يعرفونه اللي هي عملتهم أصلا. فبشكل عام زنجبار ترى يعني شوية لك عليه، لأنها كلها مكان سياحي ويجونها أوروبيين بشكل كبير، فهم أصلا متعودين على اللعب عليهم. بس دار السلام لا، دار السلام قليل اللي يروح له السياح بشكل عام. لما تتعامل معهم بالشيلينج ما راح يطلع لك كثير يعني. بس أتذكر زنجبار أنا طلعت منها وأنا ما كنت مبسوط، لأن المشوار الواحد كان يأخذ مني $50 وكان تو ماتش. دار السلام مو بزي كذا. وهالفروقات هذه بين زنجبار وبين دار السلام ولا بقية تنزانيا بشرحها بعد شوي. وين المفروض تسكن إذا رحت أنت إلى دار السلام؟ في دار السلام في مكانين اللي هم الأماكن اللي أنصحكم تسكنون فيها، اللي هي أوستر باي
أو مساكي. وهذول المكانين يعتبرون من الأماكن الآمنة بشكل عام، وأغلب الفنادق الجيدة والمطاعم الجيدة موجودة في هذه المكانين هذولا. وهذول الاثنين من الأحياء الآمنة جدا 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 في دار السلام. بالنسبة للمواصلات، المواصلات خليك على أوبر ومن ثم أوبر، لا تأخذ التكاسي العادية حقتهم نهائيا. التوك توك العادي هذا ودك تأخذه عادي مرة رخيص، يعني يعطيكم مشوار لآخر الدنيا يكلفك تقريبا 2000 شيلينج. 2000 شيلينج يعني 3-4 ريال يعني بس على التوك توك هذا اللي يسمونه هناك بجاج، ما يسمونه تيك توك، يسمونها بجاج. يمكن واحد يجي يسألني يقول لي يا أخي وين أروح أنا، ليش أروح تنزانيا وش عندهم، وهل تستاهل إني أروح لها كبلدة سياحية أم لا؟ خلنا أقول لك، شوف تنزانيا فيها أشياء كثيرة حلوة، فيها تنوع جميل في السياحة، بس سياحتهم طبعا تختلف عن السياحة اللي حنا الخليجيين متعودين عليها. السياحة اللي هناك ممكن تلقى مثلا الأماكن اللي تقدر تروح لها زنجبار طبعا اللي هي من أشهر الجزر في العالم. جبل كليمنجارو يعتبر أكبر جبل منفرد في العالم وأعلى قمة في أفريقيا، ويسمونها The Roof of Africa يعني سقف أفريقيا، وهذا موجود في بلدة اسمها كليمنجارو. الشيء الثاني اللي ممكن تسويه اللي هي السفاري، والسفاري عندهم خرافية. تروح في منطقة اسمها أروشا ومن هناك تأخذ رحلات سفارية. طبعا الرحلات السفاري اللي هناك موجودة تقدر تأخذها على حسب اللي أنت تقدر تصرف. طبعا إذا أنت ودك تاخذ فكرة عن رحلات السفاري اضغط هنا، راح أحط لك اللينك حق فيديو حق سفاري حق كينيا اللي سويتها في مساي مارا، تاخذ فكرة عن الخيمة اللي سكنت فيها. كانت خيمة كأنها فندق 5 نجوم يعني. وبرضه من الأماكن السياحية اللي موجودة في تنزانيا اللي هي دار السلام نفسها، بس دار السلام ممكن تعتبرها كمدينة اقتصادية، يعني تروح تتسوق هناك، مطاعمهم كويسة، الفنادق حقتهم فخمة، وهي مدينة تجارية بحتة يعني. الشعب أغلبه مسلمين هناك، خاصة في زنجبار تلقى المسلمين بشكل كبير جدا. البلد إسلامي بشكل عام، فتلقى المطاعم الحلال في كل مكان. والهنود هناك مرة كثيرين يا أخي، مرة كثيرين يعني بشكل أنا انذهلت. يعني واجد ناس هناك هنود ماخذين الجنسية التنزانية وماسكين أغلب البزنسات اللي هناك، فتلقى أغلب المطاعم وأغلب الفنادق مملوكة للهنود اللي هم تجنسوا واخذوا الجنسيه التنزانيه. وهذا شيء مره استغربت انا يعني، لان يوم رحت اوغندا كان نفس الكلام، يوم رحت كينيا لقيت ناس كثير مره هنود يعني هناك كانوا ماخذين مسوين بزنسات حقتهم، فكان شيء غريب بالنسبه لي شوي. بالنسبه للاكل والشرب والاشياء هذه، شوف اذا رحت دار السلام لازم تجرب الأكل الهندي اللي هناك. يا أخي تنسى الأكل الهندي في أي مكان ثاني في العالم. أفضل مطاعم هندية أكلتها في حياتي والله العظيم كان في دار السلام. مرة لذيذ يا أخي، مرة لذيذة، مرة لذيذة. التنزانيين بشكل عام مشهورين بأكل اللحوم، واللحوم عندهم يعتبر عنصر أساسي من عناصر الأكل، فتلقى اللحوم موجودة في كل مكان وتباع في قارعة الطريق يعني. الشيء الثاني اللي لازم تجربه إذا رحت إلى تنزانيا اللي هي الفواكه حقتهم. فواكههم فيها عبق وطعم خرافي، يعني واضح انها فريش، واضح جدا انها فريش. اذا رحت هناك لازم تكثر من الفواكه، عبي بطنك من الفواكه، لان من جد هالفواكه اللي تحصلها في تنزانيا ما راح تحصلها في دول ثانيه اذا رحت سافرت في مكان ثاني. طبعا انصحك اذا رحت الى تنزانيا تطلع شريحه جوال من المطار نفسه. الشرائح المشهوره عندهم اشهر شريحه اللي هي فوداكوم. انا تقريبا طلعت 20 جيجا لمده 30 يوم ب 30 ريال، يعني كان رخيص جدا، يعني مبلغ رخيص جدا جدا مقارنه مثلا في السعوديه. عندنا طلع شريحة أعلى مستوى، لأن الإنترنت بيساعدك بشكل كبير إنك تطلب أوبر، تحجز الرحلات السياحية، تشوف الأماكن السياحية المشهورة، يفيدك جدا الإنترنت. فخذ أعلى باقة لأنها فعلا ما راح يطلع لك شيء. اللغة الرسمية عندهم هي السواحلية، ولكن الشعب كله تقريبا يتكلم اللغة الإنجليزية. يعني خلينا نقول 90% من الناس في تنزانيا يتكلمون اللغة الإنجليزية، وتعتبر واحدة من اللغات الرسمية حقتهم في الدولة الإنجليزية. فعشان كذا ما تواجه مشكلة، يعني تروح أي دائرة حكومية ولا بقالة ولا محلات ولا شيء تلقى كل شيء مكتوب بالإنجليزي، وهذا شيء بيسهل عليك شيء كبير جدا، عكس لما تروح إلى دولة ثانية مثلا يتكلمون لغة غير إنجليزية. I want to ask you a few questions. Yeah. So asante means thank you. Thank you. Yeah, thank you. Okay, what about good morning? Good morning. Za asubuhi. San subui. Za asubuhi. Za sugui. Za asubuhi. Okay. Yeah. And karibu means welcome. Welcome. And how are you? Jambo. Jambo. Yeah. Oh, Jambo. Yeah, people are saying Jambo. Yeah. Okay. Yeah. And one more word. I love you. Nakupenda. Huh? Nakupenda. Yeah. Okay. زي أي دولة أفريقية ولا دولة فقيرة تروح له ولا شيء، بعض الأحيان تواجه مشاكل لابد منها. والسفر هذه ميزته إنك أنت تتعلم كيف تتعامل مع الناس، تتعلم وشلون إنك أنت
تاخذ خبرات جديدة ما كنت متعرض لها مثلا في دولتك. واحدة من الأشياء اللي تواجهك كثيرا اللي هي مثلا موضوع إن الموظفين الحكوميين يبغون منك رشوة، عيني عينك، الشرطة، حقين الجوازات، حقين المطار، أي شيء كذا عندهم يطلب منك الرشوة، عيني عينك. وهالشيء هذا واجهته في سريلانكا في الجوازات السريلانكية، واجهته في الجوازات الكينية، والحين واجهته في الجوازات التنزانية. وكان صراحة موقف ما عجبني مرة. يعني هذه الأشياء تحصل في السفر، وخصوصا إذا قررت تسافر إلى دولة من الدول الفقيرة نوعا ما. أنا لما رحت المطار في تنزانيا تعمدت إني أروح قبلها ب4 ساعات، وأنا رحت عشان ما كنت أدري يمكن في إجراءات ما تدري، يعني هالفترة هذه تعرفون فترة حرجة للسفر. الحمد لله إني رحت قبلها ب4 ساعات، لأن في كل محطة من المحطات الوقوف حقاتي في المطار كنت أقعد نص ساعة 45 دقيقة بالراحة. بشكل عام الدول الأفريقية ترى الإجراءات عندهم بطيئة مرة. يعني الفيديو هذا مثلا لو مدته 10 دقائق لو تشوفها في أفريقيا بيصير 20 دقيقة، وصدقني هذا مرة بطيئين يا أخي. الإجراء اللي ياخذ دقيقة عندهم ياخذ دقيقتين 3، ما أعرف ليش. فيعني مثلا أنا رحت المطار، الحرمة اللي في البداية اللي تشوف الحرارة حقتك وتسألك عن الأعراض قبل ما تدخل المطار، سألتني وين رايح، قلت لها أوكرانيا. جلست تحقق معي وشون أنت رايح من أفريقيا إلى أوروبا، يعني مين مستوعبة وشلون أنا الجواز حقي سعودي وأنا في أفريقيا، ومن أفريقيا رايح إلى أوكرانيا، مهي مستوعبة، تحسب إنه في الموضوع. على بال ما دخلت بياناتي وتأكدت من بياناتي وتأكدت وراحت سألت وجت وما أدري شلون، أخذ الموضوع تقريبا نص ساعة. مع إن هذه مين بوظيفتها؟ وظيفة الشخص اللي بيطبع لي البوردينج هو اللي المفروض يسألني عن الفيزا حقتي، عن الأشياء حقتي، هل أنا عندي تأمين صحي وهالأشياء هذه. طبعا بعد البوردينج تأخرت برضو في البوردينج، خلنا نقصر السالفة، نروح لسالفة راعي الجوازات لأن هذاك اللي طولت عنده صدق. رحت وصلت عند راعي الجوازات، وانا جيت عنده قاعد يطالع فيني يقول سعودي أرابيا you have a lot of money. وين مسافر؟ قلت رايح إلى أوكرانيا. قال وش أوكرانيا؟ أنت الحين في تنزانيا تروح أوكرانيا؟ طيب وش المشكلة يعني؟ أنتم تنزانيا ما تروحون أوكرانيا يعني، ولا ما تروحون أوروبا بشكل عام؟ تروحون عادي ما في مشكلة، في ناس من هنا يروحون أمريكا صح؟ قال لا بس أنت سعودي، أنت شلون تيجي تنزانيا تقعد تنزانيا بعدين تروح من تنزانيا بدل ما تروح دولتك تروح أوكرانيا. قلت له يا أخي أنا حر يا رجال أروح وين ما أبي. قال لا إحنا عندنا قانون الهجرة حقتنا إنه أنت إذا كنت سعودي مثلا ولا كنت جنسيتك مهما كانت من تنزانيا ما تقدر تروح دولة ثانية، لازم ترجع دولتك. من هناك عاد بكيفك ودك تروح دولة ثانية ولا لا. قلت من جدك أنت على كيفك. أنا سافرت 20,000 مرة زي كذا. آخر مرة جيت زنجبار جيت عن طريق دبي ورجعت دبي، أصلا ما رحت السعودية، وما في ولا رحلات أصلا دايركت من الرياض لتنزانيا، لازم تمر على دولة ثانية. قال لا لازم وجهتك النهائية تكون الرياض. قلت طيب أنا وجهتي الأخيرة الرياض بس بعد 20 يوم إن شاء الله. قال لا ما في كذا، يعني أنت المفروض من هنا تروح الرياض، هذه قانون الهجرة حقتنا. قلت وريني القانون الهجرة حقتك، وفعلا لو في هذا القانون موجود أنا بسترد التذكرة حقتي. أنا ما أخذ تذكرتي ريفاندبل اللي هي قابل للاسترجاع. طبعا هالفترة هذه المفروض ان احنا نحجز اشياء تكون قابلة للاسترجاع، لان ما تدري وش يصير، ممكن في يوم من الايام فجأة يطلع قانون جديد زي اللي حصل في المغرب. اليوم طلعوا، المغرب كان مفتوحة، اليوم طلعوا قرار ان السعوديين لهم حجر صحي لمدة 10 ايام، فجأة ممكن يطلع قرار في ظل هالظروف هذه. فعشان كذا احنا مفروض ناخذ اشياء فلكسبل قابل للرجعه قابل للتغيير. فانا كنت ماخذ تذكره قابل للتغيير وقابل للكنسل اصلا، ويعطوني اياها النقاط. فقلت له عادي ترى اذا انت ما تسمح لي انا كنسل رحلتي واروح الرياض واطلع من الرياض على اوكرانيا، ترى ما فيها مشاكل، بس قل لي وريني القانون حقك وابشر. قال خلاص انا بوديك عند الرئيس حقنا. وداني عند الرئيس حقه، دخلني على مكتب كذا فيه ضباط قاعدين اثنين، واحد عنده 3-4 نجمات والثاني عنده نجمتين. اوكي وقاعدين يشوفون جوازي. يقول لي يا اخي ممنوع، قانون الهجرة التنزاني يقول لك لازم انك ترجع دولتك، مو بالمفروض ما تروح دولة ثانية. قلت انا ما كنت ادري عند القانون هذا، واذا في قانون زي كذا وريني القانون وانا كنسل عادي. تبي كنسل وانا يكون عندي حجة، انا اقدر اكلم السفارة حقتي واقول لهم الموضوع كذا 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 واتاكد ان الموضوع فعلا صدق ولا ما هو صدق. قال لا شوف خلنا ننهي الموضوع حبيا، انا بيدي اني امشيك، ابى اخذ الريسك علشان خاطرك. قلت طيب خذ. قال بس انا ترى باخذ ريسك كبير، يعني انا بتركك تروح وتقعد تسافر وتروح مكان غير دولتك، انا قاعد اضغط على القانون حقنا، قاعد اتخطى القانون حقنا عشانك. قلت انت بتخليني ولا ما تودك تخليني؟ تبي تخليني شكرا، ما ودك تخليني برضه شكرا، عطني تذكرتي وعطني الجواز حقي، خلنا نروح كنسل. قال we can finish everything now right here and right now. انا داري هو كان يبغى فلوس، ترى انا داري، بس اني انا سويت نفسي غبي اوكي وسكت. اوكي قلت ما بدافع على فلوس، بالطقاق اللي طقه، اذا يبغى يخليني اروح كان بها،
ما يبي يخليني اروح، بكنسل تذكرتي اصلا اقدر اكنسلها بالراحه، واقدر اغير الوجهه اخليها للسعوديه، ومن السعوديه اقدر اطلع عادي. صح بيكون تعب علي، يمكن ادفع شيء زياده، بس ما بدافع له كذا عناد. جاء قال لي لا انتم اصلا يعني انت المفروض تقدر اني انا قاعد اضغط على نفسي، وانت المفروض انك انت ما انت قاعد تقدر. وهم طبعا اغلب السواليف حقته كانت فيها ضحك وضحيك ومزح ومزيح، ما كان يسولف معي بحده، كان كذا مزح ومزيح، لانه هو برضه خايف، لانه هو عارف انه هو قاعد يسوي شيء غلط. انا سويت نفسي غبي طبعا، قعدت 45 دقيقه قاعد ياخذ معي واعطيه معي. في الاخير يوم تاكد انه انا ما في ولا ريال بيطلع مني، قال خلاص اوكي خلاص يا اخي، قال له شيء بالتنزاني وقال لي ترى انا قاعد اسويه علشانك انت. يعطني الله يقلع ابليس. والله دخلت الطياره وكان النداء الاخير للطياره عشان يدخلون الناس، يعني للدرجة هذه أخروني وأنا جاي قبلها ب4 ساعات. فلك أن تتخيل هذه الأشياء ممكن تصير في الدول لما إذا جيت تسافر، خصوصا إذا رحت إلى دولة من الدول اللي هي فقيرة نوعا ما. يعني مع احترامي لهم والله العظيم، أنا ما هم قصدي إني أقلل من شأن أي دولة من الدول، ولا همني، بالعكس أنا أغلب سفرياتي إلى دول فقيرة أصلا إني أحب إني أنا أعيش الأجواء هذه. هالأشياء هذه متوقع تصير معاك إذا رحت إلى دولة من الدول الفقيرة، فخليك مستعد. الحين أنا موجود في أوكرانيا، وقلت بصور لكم فيديو المعلومات حق تنزانيا على السريع، لأن في عندي معلومات كثيرة ودي أقول لكم إياها مدامها فريش في مخي وتوني جاي من تنزانيا. راح نبدأ من بعد هالفيديو هذا سلسلة فيديوهات أوكرانيا، فأبغاكم تشتركون معي في القناة، وإذا ما كنت مشترك اشترك، لأن فعلا الاشتراكات حقاتي نزلت مرة يا شيخ، مرة نزلت، وهذا شيء يعني ضايق. على كل حال راح أحاول إني أكون سريع أكثر في تنزيل الفيديوهات، وإن شاء الله نشوفكم بفيديو جديد من أوكرانيا الفيديو الجاي بإذن الله. يلا نشوفكم على خير، مع السلامة.